أنا ساكنة في كوخ بعائلة ساكنة فيه، وراجلي معيق مريض لا يخدم وفي حالة عقلية يضرب ويكسر ويعمل اللي يحب، وساكنين فرد الكوخ احنا وياه. نحي في شوية قضو نحيهم كيما هكا ونقيهم من الورق ونروح بهم للدار، نزيد نغسلهم بالمياه ونقرقبهم، نحطهم نهارين ولا ثلاثة ونزيد نطفحهم ونعصرهم. كان خدمنا كيما هكا، أنا كلنا ما ثمش الزوالي ما ياكلش اللحم، ما ياكل شيء. تعبين للاخر، تعبين في المياه، تعبين في جبل، تعبين في فلاحة، نعودوا نخدموا مع الناس ونعاونوا في الناس، هذا يعطينا قلبه وهذا ما يعطيناش خلاص، ياكل لنا حقنا.